أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون والذي يصيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريهم طيبات طيبات فرحوا بحاجة أبصارهم عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم محيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. ما شاء اللہ.